السلام عليكم. كي درتو؟ لاباس عليكم خوتي؟ مزيانين؟ الحمد لله والشكر لله. هاد النهار قيالة الشتا في كازا والبرد، وهاد الصباح هذا راه شوية، ولكن الريح ديال الشتا سبحان الله العلي العظيم. اليوم خوتي وخواتاتي راني كنقدم لكم واحد الطاجين ديال الحوت بالفرخ، ولكن حتى نقدمو لكم في الكوكوط. غادي نديرو في الكوكوط، ها الكوكوط غادي نديرو في الكوكوط ان شاء الله. وكيجي هاد الطاجين زوين، كيجي هائل. كندير السودانية والكمون، وكندير كنحك الثومه وكنقطع القزبر ومعدنوس، وكندير الفلفله دواور، ها هي فلفله دواور، وكندير مطيشه، وكندير الحامض دواور، وكندير بطاطا دواور، وكندير كاس ديال زيت البلدية وزيت الرومية مخلطين، وكندير بطاطا، كندير كلشي في الكوكوط، وكندير الفرخ لحقاش كيطيب دغيا كنديرو من الفوق وتيطيب داكشي زوين. والفرخ كنشرملو حتى هو، حيت ندير ديك الشرموله بالحامض والقزبر ومعدنوس والثومه والكمون والملحه والسودانيه والشاونيه، كنخليه بوحدو وكنشرمل هذا بوحدو، وكنديرو في الكوكوط. وكندير كويس ديال الماء صغير ديال اتاي بحال هذا ديال الزيت، وكنمهل عليه، وكيجي خوتي طايب زوين، وكيجي هائل، وكيجي بنين، كيجي بحال اللي كطيبيه في الطاجين. لحقاش الا كان واحد عائلة وبزاف خصو يديرو في الكوكوط. هذا الطياب ديال الكوكوط زوين، كيجي بحال اللي طايب في الطاجين غزال. وانا ان شاء الله غادي نحضرو معاكم، وغادي ان شاء الله حيت نسالي ونحطو غادي تشوف الشكل النهائي. اخوتي راني كنبغيكم اخوتي، شوفوا هاد الجو كيفاش داير، وكيفاش الدنيا ولات، وكيفاش لا اله الا الله ان محمد رسول الله. كل شيء غلا، كل شيء ولا اللي حطيتيها على يديك غالية. اي والله يدير لينا شي تاويل ديال الخير، والله يصوب لنا شي تصويبه، والله يبدل علينا العام ان شاء الله بالخير والتيسير وبالرفاهيه وبداك الشيء اللي بغينا في قلبنا ان شاء الله يا ربي، ويغسل قلبنا من الذنوب. حنا كنطلبوا الله سبحانه الا هو. امكم يامنه راها كتهضر معاكم وما بقاتش اللي صورها، راه صورات غير هاد الشيء اللي راها كدير وصافي. هانتوما، ولكن الشكل النهائي ان شاء الله غادي نوريه لكم ان شاء الله بحول الله. ها هو كيفاش كان نصوبو في الكوكوط. ها هو كندير الحوت الفوق، وكنزيد عليه كويس ديال الزيت البلدية والروميه صافي، وكنزيد عليه واحد نص كاس ديال الماء، وكنزيد عليه واحد نص كاس ديال الماء. ها هو كنكبو مع الجنب، وديك الساعة وكنسد الكوكوط ديالي الحمد لله. وانتم خوتي زعما ساندوني، الله يسهل عليكم والله يكثر خيركم، وراني كنبغيكم ونحمق عليكم خارج المغرب وداخل المغرب. امكم يامنه راه كدير غير شي حاجة بلديه وشي حاجة شعبية وشي حاجة اقتصادية الحمد لله والشكر لله. يلا نخليكم ان شاء الله مع الشكل النهائي، وقبلوا على امكم يامنه، قبلوا على امكم يامنه، الله يسهل عليكم. ها هو كيفاش كان نصوبو في الكوكوط. ها هو كندير الحوت الفوق، وكنزيد عليه كويس ديال الزيت البلدية والروميه صافي، وكنزيد عليه واحد نص كاس ديال الماء، وكنزيد عليه واحد نص كاس ديال الماء، ها هو. كنكبو مع الجنب، وديك الساعة وكنسد الكوكوط ديالي، الحمد لله. وانتم خوتي زعما ساندوني، الله يسهل عليكم والله يكثر خيركم، وراني كنبغيكم ونحمق عليكم خارج المغرب وداخل المغرب. امكم يامنه راه كدير غير شي حاجة بلديه وشي حاجة شعبية وشي حاجة اقتصاديه، الحمد لله والشكر لله. يلا نخليكم ان شاء الله مع الشكل النهائي، وقبلوا على امكم يامنه، قبلوا على امكم يامنه، الله يسهل عليكم.